بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجعت لكم عاوتاني مرة أخرى بالباجي أولا بالبيروش. دونك أنا اليوم غادي نشارك معكم مراحل ديال النظافة ديال القفص ديالهم. كما لاحظتوا القفص مدور عليه داك لو فيلم اليمونتير، على ود باش ميلوحوش الزبل. عرفتوا بأن لي بيروش راه تيلوحو تيديرو الزبل بزاف، وفهمتي تيعمرو الدنيا بالزبل. هادشي علاش دورت لهم القفز ديالهم غير واحد لي بارتي من القفز تتخليهم مكان التهويه وكل شيء، على ود شفت الماء اماكن اللي زعما يخرج منهم الزوان، وهذا درت لهم الفيلم اليمونتير والحمد لله ما كاين حتى شي نقطه ديال الزبل، قليل داكشي ماشي مشكل. دونك شي 2% و3% من 100% اللي غادي تخرج مثلا. داكشي علاش فكرت باش ندير لهم هذا الفيلم اليمونتير. تنظف لهم اليوم. هما كالم، فهمتي، ما باقيين صغار ولاد العام وكالم تبارك الله، ما كاين وكاو موالفين بعضياتهم. خديتهم انا من عند السيد ديجا هما موالفين بعضياتهم وكل شيء. الحمد لله. كاينه هذيك اللي على اليسار اللي هي على اليمين ديالكم راه بيضاء، هي النتوى، واللي في الزرق هو البلوسيال، هو الدكار. هذه ديك البوشيطات تتكون لتحت، اللي تيرميو فيها الزبل وكل شيء. انا غسلتها قديتها مزيان، نقيتها فهمتي، ونحطها تنشف شويه. كذلك خاص الماكله اللي درت المقنين تندير لهم البيض المسلوق مع الشوفان اولا لافوان، تيموتوا عليه. درتو لهم حتى هما فهمتي، حتى لي بيروج ديالي. فهمتي انا غادي نشوف ان شاء الله نقادو لهم حتى هما، نصوبو نحطو لهم. بصفه عامه لي بيروش ما كاين ما سهل منهم في التربيه، ساهلين في التربيه. خاص الواحد غير الخاطر شويه ويعطيهم الوقت ديالهم وكل شيء، والمسائل دوز مزيان. دونك انا نقيت لهم هذه لا غادي نحيد من هذيك الماكله اللي كانت البعد، درت لهم شويه تفاح وهذا، نقبوا منه شويه ونحيدو لهم وندير لهم هذا البيض مع الشوفان اللي قلت لكم. ايوا داكشي غادي يكون الحمد لله يكون مزيان. قلت لكم لي بيروش التربيه ديالهم ساهله، خاص غير النظافه. راه اساس النجاح في اي تربيه كيف ما كان الحال هو النظافه. راه اللي داير الدجاج تيقول لك الدجاج راه تيمشي في الخلا وهكا، راه الا كان في الخم ديالو كلشي وما درتيش ليه النظافه راه ما يصدقش لك. النظافه هي اساس النجاح. باش تمشي بعيد ودير بحال هكا دير لهم نظافه مره ولا يومين في السيمانه مثلا، تقاد المسائل ديالو تشوف الزوان واش ناقص ولا هذا، تعطي لهم تجرب لهم شي ماكله اخرى مره. بحال دابا قبيله هذيك ديال السيبيا عطيت، تبارك الله قبيله بداو ياكلوا فيها مزيان، غنيه بالكالسيوم. بدا نجر فيها تبارك الله حتى ما خلى فيها والو. يعني راه كلا فيها واحد الكميه تبارك الله مزيان. هي ديك السيبيا تتكون ديما عندهم في القفص، حتى السطيله الكناري جميع انواع الفراخ ديرها ليهم. هي هذه الخلطه اللي درت لهم، هو البيض، الصفر ديال البيض، شويه البيض ديال البيض، ومع شويه الشوفان او لافوان، وتنعطيه لهم ياكلوا منه غير شويه. هادو لافوان حنت في هاد البرد تيسخن. راه الا عرفتوا بان حتى لافوان راه بنادم، حنا الناس راه تنديروه في الحسوه، يعني في هذا راه مزيان، هو تيقوي المناعه، جهاز المناعه، وتيسخن. تيسخن مزيان. والفراخ راه خصك تولفوا لهم. الفراخ عمرو ما كلاو، يمكن على ما اظن الدجاج يموت عليه. والفراخ غتولفوا لهم شويه بشويه، دير لهم عادي ومع دو تخلطوا لهم مع الزوان، يبداو ياكلوا، يبدا يولفوا. وراه بنين، تقدر كاع تاكلوا غير فمك زعما بلا ما طيبوا ما والو، تيجي زوين بحال الزريعه. ايوا اللي بغيت نقول لكم هو انه التربيه راه ماشي شي حاجه صعيبه. الواحد خصو غير يحترم شي شروط اللي خصهم يداروا، هو ان اول حاجه النظافه، يراقب الطيور ديالو، مره يحطهم حداه يشوفوا فيه ويشوف فيهم، باش يتولد هذاك الولف بين الطير وصاحب الطير صاحب ديالو. هنا تنبدل لهم حتى دوك الوكالات، نشوف الزوان ناقص شويه تنحيد هذوك اللي نقي، نحيد هذوك القشور وندير بلاصتهم، نزيد في كيمياء عاوتاني. حيت هو البيروش هو معروف عليه واحد المساله، هو انه تياكل بزاف، تياكل تبارك الله بشراهه.
وزعما الواحد غير يعتني بهم ويمشي مرحلة بمرحلة، وإن شاء الله راه يكون الخير. أنا قلت درت هاد الجويجات هادو، غادي نزيد إن شاء الله واحد جوج أخرين، فهمتي؟ حيت هو البيريج في هاد المدة هادي تيكون ها هو الزوان، أنا تنقادو لهم. خص كلشي واحد الوقيتة الواحد يكون داير واحد البلاصة دير فيه جميع المأكولات ديال الفراخ ديالو على حساب الطيور. كان عندو لي بيروج، كان عندو المقنين، كان عندو كناري ولا هذا، يدير لهم كل حاجة في القريحات ديالهم. واخا ما تكتبش عليهم الأسامي ديالهم راه مهم، راه نتا تكون عارف الزوان وديال أي حاجة. كاين داك الحجر، داك الكيلس، داك اللي مطحون بحال الرملة، حتى هو مزيان البيروش ومزيان مزيان وسطيلة، مزيان البيروش وسطيلة. ايوا الواحد هو كما قلت لكم بطبيعة الحال خاص النظافة ديال القفص، ماشي يوميا وإنما مرة أولا جوج مرات في السيمانة. الزوان يتراقب واش ناقص ولا هكا، حيت بعض المرات تيبقى غير داك القشور ديال الزوان، والواحد يتحاب راه باقي عنده عامر ولا هما باقيين بالجوع تيتسناو تحط لهم الماكلة. خص الواحد ديما يراقب باش تكون الامور غادا مزيان وعلى احسن مما يرام. من ناحية داك البزق ديالهم حتى هما عزكم الله، دونك خص ضروري يتنقى داكشي مزيان ويتقاد ويتسواب. النظافة مهمة جدا. هادوك العويدات اللي دايرين تما مثلا يتوقفوا عليهم لي بيغوش تا هما خصهم يتمسحوا الا كانوا موسخين. ايوا الواحد يعتني يوميا من ناحية التغذية. الواحد ينوع عليهم مرة الزوان، الكالسيوم مثلا هذيك ديال السيبيا ديما تكون في القفص. دوك لي باتي تا هما يدير لهم الفيتامينات وهذا على حسب. انا تندير خديت الباتي وتندير فيتامين طبيعي، وانه تندير لهم شويه عصير الليمون. دابا حنا في هذا الموسم هذا في شهر 12 الليمون موجود، تندير لهم شي مندرين. دابا المندرين تبارك الله ديال البركان هو اللي داخل دابا مزيان، ندير لهم شي موصو ولا جوج ياكلوه، اولا في الشرابه ديال الماء تندير لهم عصير ليمون على ود الفيتامين سي ونيت باش يسخنهم ويحميهم من الامراض وهادشي اللي كاين. والواحد عاوتاني خصو من ناحية الماء ضروري الماء مرة ولا جوج مرات في السيمانة يدير ليه 4 قنيطات ديال الحامض، اولا ديال مثلا ديال خل التفاح. هو مزيان تينقي لهم لو سيستيم ديجيستيف ديالهم. حتى الا كان عندهم شي توعك ولا شي حاجه في الاستوما ديالهم تينقيه لهم. هو الواحد يتكافى غير بنقاطي ديال الحامض، 3 ولا 4 نقاطي ديال الحامض في الشرابه ديال الماء، والمسائل غادي تكون على احسن ما يرام. هذيك السيبيا ضروري تكون في القفز على ود لي بيروش يكونوا محتاجين اكثر من الطيور الاخرين. حيت التجربه ديالي قبيله حطيتها لهم ما عرفتش يبداو ياكلوا فيها نجروها كامله، وهذا شيء جميل وشيء مزيان، حيت هذاك الكالسيوم تيحتاجوه نيت الطيور سورتو في فصل الشتاء. وكما شفتوا راه الشرابات نديرهم لهم مره الماء تيتبدل يوميا، ضروري يتبدل الماء يوميا، ما يبقاش لهم الماء يومين 3 ايام حتى يبقى فيهم داك الزوان وداكشي ديالهم. ويحاول الواحد يعتني عناية مستمرة بالقفص وبالطيور ديالو إن شاء الله. وأنا تنشجع الناس يديروا لي بيروج يبداو ساهلين في التربية ديالهم. واي طائر اي طيور الواحد خصو غير العنايه، ما يقولش لا راه هاد الفرخه تيطير علي يموت ليا اولا هذا راه ما يصدقش ليا وكا. كل شيء واحد يديرها في يد الله ويتابر ويخدم على الطيور ديالو من ناحيه النظافه، من ناحيه الماكله، من ناحيه الحفاظ من الكوروندير، ما تكونش امكنه في الدار فيها الكوروندير فهمتي، اولا يخرجوهم في الحال بارد تكون تصب الشتا ولا هكا ممنوع منعا كليا. تخرجهم ملي تكون الشميشه كما تندير انا، ملي تكون الشمس ساطعه تيعجبهم الحال يلوحوا الريش ديالهم ويفرفروا هكا مزيان ومزيان للطيور. وتنتمنى لاي واحد التوفيق، دعوا معنا ان شاء الله وساعدونا وساندونا، والله يعاونكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.